أحبة ال gaming والعاب الفيديو، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في Ooredoo Easy Show by THD، برنامجكم الجديد 100% digital اللي يحكي على ال gaming، اللي تلقاوه على les réseaux نتاع Ooredoo و THD.tn. نقول لكم émission تحكي على ال gaming، راهي émission تكوفري ال gaming بحذافيره، e-sports، game development، événementiel، rétro gaming، ولا اي حاجة عندها علاقة بال industrie créative digitale تاع ال gaming. معاكم سبوت محمد النابلي، ونوعدكم ببرشا giveaways في l'émission هذه. اللي حتى اليوم باش نحكيو e-sports، يجيو بحذانا كل من ال coach نتاع المنتخب التونسي للسي اس جو والكابتن نتاع المنتخب التونسي للسي اس جو، اللي يمثلوهم مروان بوعزيز الشق وعادل قرماسي ريمايند. بشوفوا معاهم تونس مترشحه لل coupe du monde، وقتاش يمشيو، شنو حظهم في الربح. هذا كله نبداو مع بعضنا right away. ويلتحقوا بنا في استوديو ضيوفنا نتاع حلقتنا اليوم في Ooredoo Easy Show by THD، كل من مروان بوعزيز الشق وعادل قرماسي ريمايند. مرحبا بكم الاحبة. وبيك اكثر، merci pour l'invitation سبوت. وبيك اكثر، merci pour l'invitation. يعطيكم الصحة اللي جيتوا الولاد. donc لو كان في كلمة خفيفة كل واحد فيكم اللي يتفرج فينا تعطيوها بعجاله، شكون الشق وشكون ريمايند؟ نبداو بريمايند. OK، عاد ريمايند قرماسي، donc 16 سنه، من اول جوارات FPS pro في تونس. بديتها من 1.6 كيما انتوما، من الشباب القدوم، ولتوا الحمد لله مازلت compéti ونحاول compéti à l'échelle internationale، ما عادش في تونس اكاو. تو نحكيو فيها هذه، قلت FPS، انت ما قلتش كان CS، واول ايامات المشحوط واحد نحكيو فيهم هذوك الايامات القدوم الكل. تعداو للشق. مروان شق بوعزيز، intervenant على ال secteur نتاع ال e-sports وال gaming بصفة عامة في تونس. vu التعدد الكبير نتاع les interventions اللي عندك في e-sport، ما تنجمش تلخصها في كلمة بركه، donc تو يجيو بطبيعتهم بشوي بشوي. به، هو موضوع السهرة والمعروف توا في سي اس جو في تونس، اللي المنتخب الوطني، اللي نذكروا ونحطوا الامور في اطارها، انت المدرب الرسمي للمنتخب الوطني للسي اس جو وانت الكابتن نتاع l'équipe. très bien. به، انتم مترشحين باش تلعبوا في ال coupe du monde في رومانيا، قلت لي في اوت؟ 24 اوت، اي. نهار 24 اوت تمشيو. في رومانيا ان شاء الله. في رومانيا، très très bien. به، الثنية باش وصلتوا ترشحتوا، donc كانت فما برشا ترشحات، مش ترشحتوا تو مثلا في ال eFootball يلعبوا في تونس هكا، اللي يربح من تونس يمشي directement للدوليه نقولوا نحن، ولا ال Arab Esports League ولا هو. par contre انتم كان عندكم برشا ترشحات. كان عندنا دوريتين، الدورية الاولى في تونس، donc ال fédération عملت tournoi فيه 8 équipes، و l'équipe ال gagnante باش تكون باش تريبريزونتي تونس في l'Afrique، في ال Nord Afrique. الدورة الثانية donc تونس c'était contre Nord Afrique، le Grand Maghreb. l'Afrique تقسمت ال qualification تاعها على deux معناتها deux régions. deux régions، Nord Afrique وحدهم و l'Afrique du Sud وحدهم، على خاطر عندنا مشكلة نتاع ping، donc ما نجموش نكومبيتيو ضد بعضنا، telle façon قسمناهم على زوز. يعطيك الصحه، donc بعض على بعضنا، donc il y avait ال Nord Afrique و il y avait ال Sud Afrique. نحن donc من بعد ما ترشحنا، بعد ما مثلنا تونس في ال Nord Afrique، لعبنا وربحناهم الكل وترشحنا. bien، ترشحتوا وربحتوا، معناها انتم تو معناها ابطال افريقيا، على الاقل Nord Afrique نقولوا نحن. باهي، اعطيني الصعوبات توا عادل هنا باش ندخلوا شوية يمكن في المشاكل من الاخر. المشاكل شنو الحاجات؟ مثلا يمكن فما matériel ناقص، connexion مش باهيه، ما عندكمش local ترينيو فيه كجمعيه، مش ناقصكم coach، الحاجة اللي sûre، الحاجة اللي متاكد منها اللي فما coach. ناقص coach. Ah bon، باهي هذا. coach tactique. coach tactique. باش نفسر لك حاجه، انا عندي des limites معينه، راهو الاولاد اقوى مني en termes de knowledge، اما هنا عدوله تكمل، هو يفسر لك اكثر. قول. donc في تونس عندنا مشكلة نتاع كوتشوات، على خاطر الحقيقة les coachs لازمتهم يكونوا عندهم assez expérience ولازمتهم يكونوا تفورماتيو لبرا على الاقل، على خاطر ال scène نتاعهم يعني beaucoup plus développée ونحن مازلنا بعد. donc finalement مازال ما عندناش des coachs عندهم assez expérience باش ينجموا يقدمونا ويعطيونا valeur ajoutée باش نجموا نخلطوا على ال scène نتاعهم. باهي، و sinon امور اي اكيد. اللي حاب يفسر لك عادل انه coach c'est un travail à plein temps. ايش معناها؟ معناها لازمك تكون تاكل وتشرب سي اس جو، معناها لازمك تكون عايش في وسط ال game. راهو ما عندك حتى فكره. تو الاولاد بارك الله عليهم، entre autres راهو l'avenir نتاعهم ينجم يكونوا des coachs على الاخر، خاطر en termes de knowledge، en termes de savoir في وسط ال jeu عندهم savoir كبير برشا. donc هذه هي الحاجة المهمة في تونس، تحب ولا تكره. حتى نحكي لك في ال MENA، هنا عادل اللي نجم يكونفيرمي، ما فما حتى coach apte باش ينجم coach، نحكيو coach tactique. فما head of coach اللي هو انا، فما coach tactique تحتي انا، généralement هو اللي تلهي بال phase in-game. donc ريت ال coach tactique نحكيو بصفة عامه، ما فما حتى واحد apte. وعنده ال knowledge يفوت les joueurs نتاعنا، خاطر تبارك الله بعد عادل تو تسمع شنو عمل في ال parcours نتاعو، لعب في درا قداه من structure البرا، درا قداه من organisation، donc ال knowledge تاعو كبير برشا، سافر limite في العالم كامل CS:GO. l'équipe درا قداه من équipe contacté، مانيش نحكي على des équipes tunisiennes، راه نحكي il est sollicité à l'échelle internationale، مانيش نحكي لا international عرب برك. donc افهم معناها وين خلطوا الجوارات نتاعنا. donc ال coach لازم يكون بالحق انسان chevronné ياسر. mais sinon من ناحية ال matériel ما تستحقوش بلاصة ترينيو فيها ولا حاجه، عندكم كل واحد في داره نتصور يلعب، معناها qualifiés صاروا en ligne هما اكيد. bon، pour l'entraînement هو اي joueur e-sport معناتها لازم يترينا في دار، donc لازم يحضر داره باش يكون يعني مهيئ 100%. مهيئ 100% باش يبرفورمي 100%. sinon ال bootcamp entre guillemets والا ال session d'entraînement en équipe تصير قبل un événement كبير، يعني شهر قبل maximum، باش les relations يزيدوا يقوي وباش تنجموا تحكيو اكثر en termes techniques، tactique، كل شيء. sinon ال joueur e-sport لازم يكون في دارهم مرتاح 100%. نعطيك quelques معناها حاجات حكينا فيهم. ال bootcamp باش يصير، دخلنا نحكيو مع ال fédération. ال coach زاد كيف كيف، on va recruter un coach qui sera un coach étranger، فهمتني، اللي هو il va assurer la phase de préparation. Entre autres زاد ال matériel il est très important، وتعرفوا هنا ظهر لي ما نغطيوش عين الشمس بالغربال، في تونس le manque de matériel énorme اللي عندنا. نحكيو راه مش matériel n'importe quel matériel، راه نحكيو على matériel spécifique نتاع athlète. راهو السيد اللي بحذاه athlète، معناها يلعب un très très haut niveau، معناها فرق ما بينات souris نتاع عبد random casual player يلعب هكاك على الجو، فرق ما بينات عادل، فرق كبير على الاخر. les casques، les claviers، les tapis، كل شيء، حتى les PC، les composants ياسر غاليين هنا في تونس. ولاد، باش نسالكم سؤال خفيف كل واحد ومن بعد تعداو لصلب الموضوع. donc اول حاجة نبدا بك انت مريم بوعزيز الشوك، ك coach للمنتخب الوطني، شنو هو دورك معناها coach في ال sport traditionnel؟ معناها يرينيهم، يعطيهم تكتيكات، كيفاش تقول لهم وين يرميو سموك، وين يرميو فلاش، ولا وين دورك؟ حكينا على coach tactique. coach tactique هو يدخل اكثر في ال game. انا لا، انا الاكثرية ال vis-à-vis بيني وبين les joueurs وبين ال fédération et surtout الوزارة entre autres. donc انا اللي نحل généralement كان فما مشاكل، انا اللي نتكلم باسم الجوارات. كان هما عندهم مشاكل زاد كيف كيف se dirigent vers moi، connexion internet، مشكلة نتاع matériel، مشكلة نتاع اي حاجه، وانا اللي نسق généralement بين les intervenants الكل. donc كيما تقول régisseur، انا اللي يجي عندي ال flux كل وانا dispatché كل مرة في بلاصه. نتلهي aussi بال les séances de prac نتاعهم، donc نبدا généralement présent، نبدا وراهم في الوقت، وشكون عامل retard وشكون مش عامل retard، même si franchement ولادنا معناها assidus على الاخر في الامور هذه، معناها ينجموا يعطيو المثال في ال ponctualité وكل، voilà. donc c'est un peu ça. sinon قلت لك ال rôle نتاعي il est surtout avec les intervenants كل، تلقاني انا اللي نسق ما بيناتهم. وهذا اللي يهزني سؤالي الاخر، ال capitaine d'équipe بخلاف انه لاعب اكيد فما الشك معناتها، شنو هو دورك؟ شنو تزيد على اللاعبين الاخرين حتى sur terrain في وسط الطرح؟ معناها انت اللي تعطي strat، توا نمشيو بي، استنى ويتي غادي، انت استنى. صح، هو ال capitaine الحقيقة مش انا، هو علي الشعري. انا ال IGL، in-game leader. هو فرق بين ال capitaine وال in-game leader. ال in-game leader tout ce qui هو اللي يعمل plan de jeu، que ce soit في وسط الروندا ولا قبل الروندا ولا من بعد الروندا، ويتلهي بال côté analytique مع ال coach. ال coach هو الحقيقة توا ما عندناش، donc vu que كيما coach يعطيك الصحه، coach technique ما عندناش، donc نعملوا فيها الجوارات وحدنا، donc ça prend اكثر وقت واكثر effort، خاطر هي خدمة معينة نتاع عباد معينه، مثلا les joueurs pro ولا كيما نقولوا les équipes tier 1 عندهم coach و analyste زوز باش ينجموا يراقبوا ال tendencies وال habits نتاع الجوارات، وبرشا معناتها فما برشا démo technique وبرشا حاجات في ال micro وال macro. واضح جدا. به، تعداو للسؤال اللي به الفايده. اكيد انتم كناشطين في السي اس جو سمعتوا ب les reconversions professionnelles الموجودين برشا اللي يمشيو من ال CS:GO لل Valo. باه، قبل ما نسالكم من السؤال خلينا ناخذ رايكم انتم من غير ما نورينتيكم بسؤال، خليكم انتم تعطيوني رايكم في ال migration الكبيرة هذه من اختصاص في الرياضة الالكترونية لاختصاص اخر. معناها عندكم شي ما تقولوا بين Valve و Riot؟ عندكم شي ما تقولوا بين اسمك ال gameplay هو اللي يحكم في الواحدة اسهل من الاخرى؟ ما نحبش نورينتيكم، خليكم انتم تقولوا لي شنو هي رايكم في الموضوع هذا الساعه. vas-y، à toi l'honneur. OK، باهي، من الاول هي الحقيقة كانت الناس كل orientée vers CS قبل ما تهبط ال Valo. واضح جدا. وفي الوقت هذاك c'était je pense 2018 قبل ما تخرج Valo، 2018 2019. الحقيقة ال scène ما كانتش معناتها aussi développée. الحقيقة كان عندنا في ال CS في ال MENA كان عندنا maximum deux tournois par an، وكان صعيبة ياسر باش ترشح. généralement كانت اربع équipes invitées. والبقية معناتها لازمتهم qualifier، وال qualifier يشاركوا فيها اكثر من 32 équipe، open qualifier، اكثر من 32 équipe. donc الحظوظ نتاعك انك باش تكومبيتي كان صعيب. معناتها généralement les équipes كانوا يخرجوا من ال open qualifier من قبل ما يوصلوا لل tournoi بيدو. donc c'était معناتها الحقيقة ما كانتش معناتها حاجة تخليك انك تنفستي فيها برشا وقت، vu que y avait pas le support، y avait pas tournoi، وما فماش معناتها حاجة visible ولا تنجم تبني عليها des objectifs نتاعك، معناتها بخلاف les éléments élites، بخلاف les éléments élites، خاطر كان عندنا deux tournois par an كانوا نجموا يخليونا كومبيتيو لبرا. كي جات ال Valo، sachant que ال Valo اللي هي Riot، كانت حاجة révolutionnaire، تلهيت بال marché نتاعنا. ال marché نتاعنا كان vierge، donc Riot كانت ذكية برشا وخممت انه هي تنفستي فيه قبل ال Valo. من الاول، هي ما قبل خاطر déjà. يعطيك الصحه، من الاول. donc vu que هي Riot عامله ال Valo، العباد خممت فيها bien وجات عملت comparaison بين يعني League of Legends وال CS. donc جاو يشوفوا انه ال Riot لاهي اكثر بال MENA، donc c'était معناتها la bonne décision باش يسويتشيو ال Valo، vu que هي jeu vierge وتعلم الناس الكل مع بعضها. معناتها Riot Games لا هي بال scène e-sportive نتاعها اكثر من Valve، معناها Valve خاطر زاد عندها Steam وعندها ال côté نتاع تبيع les jeux و plateforme. par contre Riot Games orientée اكثر tout ce qui est compétition e-sport، وكمل لا هي بال région نتاعنا اكثر en plus معناتها. يعطيك الصحه. وزيد مثلا في الحاجات ال micro، ال CS déjà كانت déjà établie، وفما معناتها 7 سنين déjà من اللي خرجت ال CS، donc كل شيء اكتشفوه، donc لازم تتعلم كل شيء à la base. mais Valo اول ما خرجت حاجة vierge، donc الناس الكل بدات من نفس الكل عندها حظوظ. يعطيك الصحه. في ال CS كان فما معناتها تفاوت في النيفوات اللي هي l'expérience، معناتها هذاك اللي يخلي الجوارات اقوى من الجوارات برشا. mais في ال Valo كانت حاجة جديدة والناس الكل معناتها بدات مع بعضها. وال Valo اسهل في ال maîtrise نتاعها من ال spray par exemple، ال spray par exemple. pattern نتاع سبراي قريب برشا ال CS. ال Valo. صدقني قريب برشا برشا، ما نعرفش جربت. اي هو قريب صحيح، ما نجموش نقولوا Valo اسهل ولا ال CS اسهل خاطر يفرقوا برشا، les agents مش كيف كيف، والاخرى كلهم. يعطيك الصحة، فما different utility usage، donc تتبدل اللعبة جملة complètement. مش كي l'agent هذا مش كيف l'agent هذا. وانت ما تخممش في switch لل Valo؟ والله هي جات des moments معناتها de doute في ال carrière نتاعي وين قررت، خممت plus ou moins باش نسويتش ال Valo، vu que معناتها توا ال scène تاع ال Valo حافلة ياسر، مع que ce soit مع ال fédération، que ce soit على l'échelle nationale، que ce soit على l'échelle MENA. mais الحقيقة الحلم نتاعي في ال CS، بديت من 2002، نحب نكملها في ال CS. صحيح، بدينا في الكرم في المشحوط. كرم في المشحوط، عمري 11 سنه، كرسي ساقيت تدلل من الكرسي. نتذكرك انا وقتها اكبر منك ب5 سنين يمكن، حاجة هكا. الفرق بيناتنا مش برشا، ما وقتها كان تحسب برشا بين خمسة واحد 15 واحد 11، فرق كبير. اما تو يتسمى فرق كبير، كلنا رجال كبار. كلنا عزوزنا. كلنا عزوزنا. اما هذا ما يمنعش اللي فما possibilité انه نجم نكون coach في ال Valorant معناتها نهار اخر، مش في ال CS، ça dépend. coach technique معناها كيما اللي حكى عليه شوك قبل. زوز، نجم نعمل زوز. شوك، عندكم ما تقول في الموضوع ولا في موضوع CS 2 زاد عندكم ما تقولوا فيه؟ CS 2 est-ce que تحسها شوك باش ترجع سوفل؟ خلي عدوله يكمل على CS 2 مادام بدا هو على Valorant. bon، CS 2 normalement اي فما شوية hype وراها، vu que خاطر انا حاولت نبيتشي شوية ايكيبات معناتها باش ينفستيو معناتها في roster كاس ياسر في MENA، والكلهم قاعدين يستناو في ال CS 2، donc قعدوا يستناو معناتها باش يشوفوا la vision وكل وين باش تتوجه يعني CS 2. واول major تانونسا donc في février، donc من فيفري تبدا les grandes équipes يبداو ينفستيو ان شاء الله، حتى قبل معناتها. juste المشكلة انه الاشكال انه ما نعرفوش la date de sortie CS 2 بالضبط بالضبط بالضبط. هما قالوا في الصيف، انا قريب نكملوه في الصيف. لا، تنجم تكون حتى في الشتاء، خاطر هي في phase de test توا، donc مازال فما برشا مشاكل صغار، فما des bugs مازالوا اكتشفوا فيها، اما فما hype كبير وراها. واضح جدا. هو Source Engine 2، هو باش يبدلوا من ال engine هذيك. حاسس ما تخش برشا في التكنيك، خلينا نشوفوا كنت شنو رايك في الموضوع شو. انا par rapport Riot و Valve معناها ne comparons pas l'incomparable، خاطر deux politiques complètement différentes. واحدة تنفستي في ال région تاعنا، واحدة même pas تعرف اللي فما région تاعنا. اه شفت النقطة. هذا باش نحكي sèchement برجولية، معناها باش نكون rude شوية معاهم خاطر bon كان سمعونا. en même temps واحدة تنفستي في ال région تاعنا، تخمم انه فما potentiel في ال région هذه الكل، واحدة même pas في بالها اللي نحن موجودين، ما عندنا حتى solution باش تدخل في major الا باش تمشي les qualifications open qualifier هذوك، وتعرف الطريق مطولوا بال les open qualifier، بالرسمي تتعب. وداير عادل خلطت برشا مرات car هكا دزه صغيرة ويلقى روحه معناها في major. بالرسمي عندنا potentiel، هذا اللي مهبلني في تونس، معناها تونس جايبه وعندنا ديما potentiel في les jeux الكل. راهو تشوف تو يجيو عباد League of Legends وكل باش تسمع من عندهم كلام، و Dota وكل تسمع انه و Tekken. زاد كيف تسمع عنه، معناها عندنا de très très bons joueurs. Par contre Source 2، كيما قال عدوله، السنة تتسيب. كي تتسيب باش نفهم، wait and see، شوفوا شنو اللي باش يصير فيها، خاطر كي باش تتسيب كيما قال باش تكون فيها برشا بوجات، on est sûr. Donc باش يهبطوها لل community. تو closed bêta هي. Voilà، تتكسر، يكسروها ال community على قاعدة صحيحه، تفهم شنو les bugs، تفهم ال limites نتاع ال jeu وين موجودة exactement، وقتها باش تفهم بها كل شيء. سبوتنيك نيوز. مايكروسوفت ملي دخلت العالم ال gaming بال brand Xbox نتاعها في اخر 2001، اكثر حاجة تعرفت بها هي شريان الاستوديو. شكون ما يتفكرش كيفاش في اخر 2002 مايكروسوفت شريت Rareware اللي في التسعينات كانت ال bras droit نتاع نينتندو، خاصة ايامات النينتندو 64؟ هذا من غير ما نحكيو على كيفاش مايكروسوفت حبت تشري نينتندو بكلها قبل ما تلانسي ال Xbox وضحكوا عليهم ضحكه العمر. نرجع للسنوات الحصريه، في 2018 مايكروسوفت شريت Ninja Theory اللي وراه Hellblade وديفلوبيت Devil May Cry DMC لل Capcom تاع 2013. في 2021 مايكروسوفت تضرب ضربه قوية وتشري بثيسدا اللي وراه ال Elder Scrolls وال Fallout وال upcoming Starfield اللي d'ailleurs باش يكون exclusif Xbox. في 2022 مايكروسوفت تعلن deal شراء Activision Blizzard بقيمة 68.7 مليار دولار. هنا ولينا نحكيو على Call of Duty، Warcraft، Crash Bandicoot، Overwatch وغيره، اللي كلهم يوليو تحت Xbox. في هذا الاستحواذ الكل على الاستوديو، فما شكون قيمها كمنافسه غير شريفه، اللي هما ال Federal Trade Commission ولا ال FTC. مهمة هالمنظومه الامريكية هذه الاولى هي حماية المستهلك، من ضمنها حمايته من المنافسات الغير شريفه واحتكار السوق. على ذلك قامت ال FTC بتعطيل عملية شراء Activision Blizzard من قبل مايكروسوفت، الا ما مايكروسوفت تتعدى ب trial في المحكمة باش تبرهن فيه بالارقام والحجج كيفاش اللي تعمل فيه ماهوش احتكار سوق وعادي انها تشري Activision Blizzard. احنا من غير ما ندخلوا في التفاصيل الطويله، كيفاش سوني تحب تقنع ال FTC اللي هي على حق ولازم تبلوكي ال deal، خاطر ما يساعدهاش Call of Duty تولي تابع المنافس، خاطر شوف قداش من مليون مستهلك يشري PlayStation juste باش يلعب Call of Duty، ولا كيفاش ال FTC تقول نينتندو ما لازمش تدخل في حسبه les parts de marché معاهم خاطر كونسولتها مختلفين جملة على ال PlayStation وال Xbox، وفيل سبنسر يحب يقنع اللي لا حتى نينتندو concurrent تاعهم، باش تبان فما برشا concurrence وما فماش كان سوني في الدنيا بخلافهم، donc حقهم انهم يشروا des studios نظرا للمنافسة الشرسة مع العملاقين اليابانيين. مش مهم هذا كل، اعطينا النتيجة تو. ال federal judge في محكمة كاليفورنيا جاكلين سكوت كورلي كتبت تقرير على 53 صفحة باش تفسر فيها علاش القرار الاخير نتاعها كان تعطيل ال buyout denied. اذا مايكروسوفت باش تراضي الناس الكل وتربح فلوس زاده، ولات صحت على معاهدة مع نينتندو انهم باش يوليو يخرجوا les jeux Call of Duty جدد على plateforme نتاعها على مده 10 سنين القدام، ولعب اخرين زاده نتاع Activision Blizzard في وسط ال deal، وقت اللي مع سوني صحوا معاهم كان على Call of Duty بركة نتاع juste اختارنا هانا اعطيناكم اللي تبكيو عليه. هذا اللي عنا اليوم في سبوتنيك نيوز، نعطيكم موعد الحلقة الجاية. نرجعوا لل partie بتاع ال professionnalisme في ال e-sport. قبيلة بركة كنت تقولي الشوق راهو عادل c'est un athlète professionnel، وانت كيف كيف professionnel في ال gaming، في ال e-sport، وانا جاي من الموضوع هذاك تو. لكن ال gaming هو غرام، فهمت؟ Bon، كل واحد من بعد في ال gaming شنو يعمل، عمل dev، عمل شنو. انتم في ال e-sport من وقتاش اللحظة اللي قلتوا احنا توا ولينا des professionnels في ال gaming؟ معناها توا نعطيك exemple سهل ياسر، انا روحي مثلا نشوف ك développeur jeux vidéo، اول نهار خذيت فيه خدمة marché وديفلوبيت game ك freelancer وخلصت عليه، انا من نهار هذاك وقت مازلت étudiant اصلا حسبت روحي professionnel، ديفلوبيت game وخذيت عليه فلوس وبعد كملت في الثنية هذيك. في les carrières نتاعكم وقتاش يمكن كي وليت joueur professionnel، كي اول انتداب صار لك، يمكن كي حليت الحاسيل؟ من غير ما ندخل انا نجاوب في بلاصتكم، نبداو بشكون؟ عدولة. لا لا لا، عدولة. عدولة. عادل. اول ما قررت باش نولي professionnel، donc je me rappelle c'était en 2018، وقت اللي قررت باش نخرج على l'échelle nationale ونكومبيتي على l'échelle internationale. صار انتدابي من l'équipe دزيريه avec une structure britannique. من وقتها اول لحظه، اول ما vraiment معناتها جانا support moral، technique، financier، كل شيء، ومع l'annoncement تاع ESL Africa، c'était en 2018، وقتها اول tournoi في ال région تاعنا يسمح لك انه تربح منه معناتها assez فلوس. كتونسي. كتونسي، وفيه visibilité وفيه معناتها LAN والجو معناتها تاع tier 1 في l'Afrique. وانت تم انتدابك وانت في تونس، معناها انت تبوك وانت موجود في تونس، وكيفاش قنع معناها كيفاش قنعت، كيفاش tu as fait tes preuves باش نجم نقولوا هذا هو ريمايند اللي حاجتنا به؟ Bon، en 2016 قبل déjà كنت نلعب مع l'équipe تونسية، déjà مع نفس l'équipe avec معناتها un petit changement في quelques éléments، اللي هو تحية للتر. لعبنا ال Coupe du Monde 2016، déjà هما لعبوا زاد 2015 وربحوا l'Afrique الكل وترشحوا لصربيا. ومن بعد خلطت انا في 2016 وين زاد كيف كيف ربحنا l'Afrique الكل، même avec l'Afrique du Sud، باش ربحنا spot تاع l'African Qualifier باش مثلنا تونس في ال Coupe du Monde في 2016. Donc بعد ما لعبت ضدهم قدمت performance باهيه في ال qualification هذيك، donc عملت اسم لروحي. Donc بعد ما اول ما annoncé ت لي انا خرجت مع l'équipe tunisienne، donc بداو les offres يجوني من معناتها من l'Afrique الكل، وانا وقتها قررت باش ندخل مع الجزائريه، donc و c'était معناتها خطوة ناجحة الحقيقه. خوا خوا، يعطيك الصحه، ما كانش فما فرق كبير معناتها. هنيئا لك هذا خويا عادل، نقول يعطيك الصحة. وراه كل كان حلمنا à un moment donné حتى مع الشغل، لكن خلينا des déviations اخرين. تعديت في ال dev، هو تعدى الاكثر فين تعديت صاحبي؟ شو احكي لي انت من كيف joueur pro حتى انا؟ لا لا، non، sérieusement. ما حبيتش تقول حتى شيء. انا باش نقول لك حاجه، انت قلت كلمة نخدم، انا ما نخدمش، انا نعمل في جو. اه به. انا مشيت في l'extrême اكثر، franchement نعمل في جو من اللي ما نعرفش من قبل العادل، même ملي انا صغير دخلت، معناها استنست بال ambiance نتاع les sports نتاع l'événementiel بصفة عامة ملي انا صغير، من CTJV وكل. وقتها انا بداو يتحلوا مع سلطان والتشكيله هذوك الكل، ولا وقتها بديت نشوف معناها في les sports وكل شنو هو l'impact نتاع les sports على ال jeunesse تاعنا وعلى العباد بصفة عامة وكل. Donc من وقتها قلت يا فما secteur qui m'intéresse، علاش لا؟ Donc كملت في ال e-sports وال gaming بصفة عامه. Bon، الاكثرية مع حلة ال société نتاعي وقتها وليت نغزر الحكاية professionnel اكثر، وليت نقول tiens نجم نعملها هذيا كمورد رزق ليا انا. ووقتها اول tournoi c'était en 2019، من غير ما نذكروا شكون. واضح. Voilà، donc c'était ça. بعد j'ai enchaîné les tournois كيف كيف في ESL Africa، وقتها كيف كيف كنت نخدم فيها الحكايه، كنا في ال côté Nord Afrique. Donc انت عندك une boîte d'événementiel تخدم les événements e-sport؟ Tout ce qui est e-sports et gaming، اي حاجة تمس في ال e-sports ولا ال gaming généralement نمسوها نحن غرامنا. Donc c'est aussi simple que ça. وقتها قلت يلا باش ندخل في ال e-sports على قاعدة صحيحه وفي ال gaming على قاعدة صحيحه. Donc تو مانيش حاسس روحي نخدم راه. حاسس روحك عامل جو. Voilà. وخدمت مع اوريدو بعد اكيد. ها خدمت deux événements مع اوريدو، عندك فيفا الاخراني وعندك الاولاني اللي معاهم c'était Valorant وقتها. Valorant وقتها فما 35,000 دينار cash prize. Tournoi حلو والله، يتعدى حلو وقتها، طيارة ambiance حلوة على الاخر، حتى ال décor وال cadre c'était مش بشهادتي انا، bon public ينجم يتكلم ونجم يكتب des commentaires يقول معناها كان عجبه ال tournoi ولا لا. Donc le tournoi il était assez réussi، حلو على ال scène التونسية اللي هي فاقده برشا les tournois هذوما quand même. كان جيت تشوف معناها في العام تلقى grand maximum deux événements كبار في تونس. Donc نحن généralement on essaie de travailler avec des pays étrangers، مانيش نخدموا ياسر في تونس، الاكثرية c'est des marchés étrangers كيما Red Bull MEO par exemple، اللي هو c'est un tournoi de PUBG Mobile كل عام قاعدين نخدموا فيه. توا actuellement جيتك وقتها حتى الراديو وقتها سالت عليها الحكايه. Généralement on essaie de نخدموا برشا حاجات sous-traitance هنا في تونس وبرشا des sociétés نتاع e-sports معناها من برا، والخدمة تتخدم في تونس وما يعرفوش لي توانسة قاعدين يخدموا. C'est des compétences tunisiennes اللي عندنا هنا على ال sol نتاعنا قاعدين يخدموا في الخدمة هذيك. اسمها North Events. Voilà. North Events، c'était très très bien. به فماش في هذا الكل فماش شوية ندمت حاجة في ال carrière e-sportive نتاعك، قلت كان عملتها اكثر، كان ركزت من قبل على ذيك، ولا كان ركزت اكثر على ذيك، ولا بالنسبة لك انت؟ انا ولا عادل ولا الزوز؟ الزوز. يلا. الحقيقة فما ندم صغير انه ما تلهيتش بال brand awareness نتاعي الحقيقه. بال brand awareness، OK. وال brand نتاعي معناتها. واضح جدا. ما تريتش personal branding نتاعك. قعدت لاهي tout ce qui est في ال technique، tout ce qui est انا قوي روحي ك joueur، tout ce qui est انا قوي روحي ك coéquipier، اما الحاجات. معناها techniquement كلاعب you are very efficient، اما ما عندكش ال personal branding اللي كنت تتمنى يكون عندك. Exactly. واضح جدا، واضح جدا. وبالنسبة لك انت شو تصور؟ انا جاوني des opportunités لبرا مانيش نادم عليها. Ça va te choquer peut-être، مانيش نادم عليهم خاطر نحس انه في تونس y a un marché ونحس انه في تونس نجموا نخرجوا حاجات حلوين. Franchement مانيش نادم على حاجة كبيره، peut-être des choix صغار عملتهم à certains moments، mais sinon برجولية satisfait باللي قاعد نعمل فيه توا actuellement. نعرفش مانيش رافي روحي نادم، كان نعاود كيف كيف كل شيء نعاودو كيف كيف، ناكل فرد كفوف من عند الدنيا ونفرح فرد فرحات من عند الدنيا. ما فماش معناها ما تنجمش تمشي كلها تمام كما يقولوا، impossible. لازمك تاكل كفوفك، لازمك تاكل الكفوف تعاود تقف اقوى وتكمل تخدم على روحك وكهو. بالكش حتى انا والله يسمع ال branding زاد مانيش c'est pas notre point fort، مانيش مركزين فيه ياسر، on communique pas beaucoup généralement. حتى كي نهبطوا matériel تلقانا نحردوا وحدنا في ال labo نتاعنا، في الاستوديو نتاعنا وحدنا. Communication ماناش قويين ياسر، peut-être c'est notre point faible هذاك. واضح، كنت نتمناو كي كومونيكيتو اكثر على ال personal branding نتاعكم، كان خدمة technique لازم زاد تكومونيكي على روحك، واضح على الاخر. كي نقول لكم بلاي ستيشن، شنو هي اول حاجة تجي لبالكم؟ اكيد ال console نتاع سوني، تنجم تكون البلاي ستيشن الاولى، تنجم تكون البلاي ستيشن 2، ما نعرفش عاد هنا هكاكا اكثر واحدة عندك معها ذكريات جميله، وهذا يفرق حسب عمر من عبد العبد. لكن كان نسالك توا شكون اللي ابتكر كلمة بلاي ستيشن، الاسم بلاي ستيشن، باش تقول لي سوني، right؟ غلط. بلاي ستيشن اسم طلعته نينتندو. الحكاية بدات عام 1988 مع سي كين كوتاراغي، ingénieur son عند سوني، يتفرج في بنته تلعب بالنينتندو فاميكوم اللي هي اول console نينتندو تخدم بالكاسيتات خرجت في الجابون. المهندس نتاع سوني كان منبهر بالقدرات التقنية نتاع الفاميكوم، خاصة باعتبار سعرها وانه عمر الماكينة déjà وقتها 5 سنين. ذاك الفاميكوم خرجت عام 83 في اليابان. تبقى فما حاجة كان مقتنع بها سي كين كوتاراغي هو ك ingénieur son انه نجم يحسن فيها في ال console، اللي هي ال sound chip. يا اخي ولا اقترح على عروفاته في سوني انه يابروتشي نينتندو باش يعرض عليهم sound chip جديدة من ابتكاره هو لل console الجاية نتاعهم السوبر فاميكوم، اللي احنا نعرفوها باسم سوبر نينتندو. ومن غادي طلعت ال sound chip SSMP اللي تلقاها في اي سوبر نينتندو تنجم تحلها اليوم، déjà مكتوب عليها سوني بالكبير. لكن بعد الشراكة هذه العلاقة تطورت بالكدا ما بين العملاقين اليابانيين، لدرجة انهم اتفقوا على اصدار اكسسوار يركب تحت السوبر نينتندو باش تولي تخدم لعب على اقراص ليزريه. اول التسعينات معروف برشا بصعود الكبير تاع السيديات. الاكسسوار هذا كان باش تخدموا سوني لصالح نينتندو، واللي نينتندو سميته بلاي ستيشن، اما بال espace ما بيناتهم. اتفاهموا زاد على انهم يصنعوا console كاملة فيها lecteur CD built-in intégré باش تخدم disc based games، وبطبيعة فيها fente الكاسيتات سوبر فاميكوم العاديين، وكان باش يكون اسمها، and I quote، the Nintendo Play Station. اكيد تعرفوا déjà اللي هذا كله في الاخر ما صار منه حتى شيء والشراكه بطلت. ممكن نحكيو في بقية الموضوع في حلقة اخرى. الاولاد، عندي شوية اسئلة خفاف نتاع ثقافة عامة ويمكن mémoire، ومن بعد نتعداو للسؤال اللي بيه الفايده. باهي، السؤال الاول هو rétro شويه. كونتر سترايك الاولى بانا engine تخدمت؟ يعني سورس engine ولا يونيتي engine ولا انريل engine ولا الهالف لايف engine؟ هالف لايف انجن. هالف لايف engine، اي هي سؤال. ليش نستعين بصديق؟ انا بالاخر انا خويا نعرف نلعب، نعرف نقعد ونلعب، هذاك نعرف، ما نديفلوبيش، هذه حاجات تاع développement، هي facile. هي معروفة ثقافة هالف لايف engine، هو هي déjà CS mode نتاع هالف لايف، exactement. donc بعد ال engine هذاك كي خرج السورس رجعوا سماها جولد SRC، زعما هو الجولد سورس، mais en tout cas الهالف لايف engine هو هي الاجابة الصحيحه. باش تكون joueur professionnel في ال e-sport وتنتدبك équipe وتكون معترف بك كلاعب، فما اعمار، معناها عمر ادنى؟ 16. صحيح، 16، وفما اجابه اخرى هي 16 بالنسبة للدول المتقدمة و18 للدول العربية بصفة عامه. خاطر باش نفسرك ليه، خاطر هذا en fait من l'organisation تاع les événements، يقول لك الحد الادنى اللي العبد il peut percevoir de l'argent. C'est un salaire، خاطر c'est considéré comme étant un salaire، وكان باش تخدم عبد اقل من 15 سنة مزمر عليك. تولي كحمايه الطفولة وكل كله راك، même si السيد c'est sa passion وعامل جو يرني في فلوس، اما لا، يقول لك لا. حتى في les tournois اللي فيهم enjeu نتاع فلوس في تونس، كان صدقني ربي 18 ans، tu peux aller jusqu'à 21 ans، اما ça sera pénalisant على الاخر العباد. فما des pays، الاكثرية les pays européens، c'est 16 ans، هذا بحكم الخدمه. يعطيك الصحة على الإجابة نتاعك. في بالك غنيت لنا، عطيتنا برشا معلومات بها، خاطر كنت نقول juste على تونس، راه تونس فيها 12 سنة بالنسبة للعب اللي ما فيهمش عنف، كل ما هو كورة أو NBA، كي تولي فما عنف وتكان وعرك وكرتوش واحد تولي 16 سنة. لكن نحكي لك الاضافة نتاعك، اي الاضافة نتاعك كانت معناها ما كنتش نحلم بها. مشكور جدا. وتوا هذايا anecdote باهي بالنسبة لمره اخرى، مازلنا في 5.6. شكون اللاعب اللي عمل شبه اقوى ninja defuse في الكيبل؟ سباون. سبون، محمد عبد الصمد، صحيح ذكرتها. à peu près ليه ما نعرف joueur معناها. محمد عبد الصمد، اي. اسكا سباون عمك. اسكا سباون كان باش يعملوا، شكون ال joueur اللي جاي قتلوا وما خلاش يعمل؟ لا كيكا، لا كيكا. خاطر نتذكر كيفاش ال commentaire عاد زد is able to come back، هذاك عشان نذكرها، مش خاطر شفتها قبل ما نسجلوا زاد، خاطر نتذكر ال commentateur كيفاش يعيط وقتها. انا ما نذكرش، فطرت قلت لك شكون. باه، نتعداو سؤالنا تو. احسب روحك انت تو مشيت لناميك ولا تحوس حتى في الارض، لميت 7 Dragon Balls وطلع لك شنرول وقال لك you have a wish، وال wish نتاعك مربوط بال e-sports، شنو هي الحاجة اللي تتمناها باش تحسن بها ال scène تاع ال e-sports في تونس ليكم انتم ك professionnels؟ لا والله عندك. لا والله عندك. لا والله عندك انت عدول. OK، الحقيقة ماذا بينا كان جات عندي عصا بيدي نجيب ال sponsorات ال IT الموجودين في ال domaine نتاعنا الكل نحطهم في تونس الحقيقه. باش يسبونسوريزيو الجوارات. les جوارات والتورنويات وكل شيء، خاطر عندنا manque كبير معناتها في المستثمرين في ال IT في تونس في ال domaine هذا. معناها انت تشوف المستشهرين ما همش عاطين لل e-sports ولل joueur ال e-sportif كارو الكامل، ماهوش ياخذ في ال sponsoring نتاعو. في l'Afrique oui. في l'Afrique الكل. في l'Afrique الكل، même si les plateformes de streaming معناتها، بخلاف quelques plateformes، معناتها البقية الكل ماهمش rentables vu que توانسة عندهم مشاكل في ال paiement en ligne وفهم برشا حاجات. كيما ال freelancer، معناها نفس مشكلة ال freelancer هي بيدا في اخر حلقة تطلع مشكلة ال e-sportif professionnel. وانت يحسبني شنو خويا؟ انا ال point de vue نتاعو باش نزيد عليه حاجات. ثقوا في les jeunes نتاعكم، اعطيو confiance، خاطر les jeunes نتاعكم تبارك الله عليهم، سيد غزرولو معناها ناجح في قرايته، عنده un diplôme universitaire، في نفس الوقت موفق بين قرايته وبين ال hobby نتاعو، في نفس الوقت يدخل في فلوس من ال hobby نتاعو. donc شوفوا les jeunes نتاعنا شنو يعملوا. هنا باش نحكي انا d'un point de vue اللي انا قبل لو كنت نلعب، تعرفني انت من قبل نلعب، معناها c'est ma passion. انا واحد من الناس توا نشوف في l'Afrique، في ال Moyen-Orient زاد بصفة عامه، في ال MENA، نشوف الفلوس اللي يحطوا فيها من برا على ال jeunesse نتاعهم. نشوف في تونس حبيبي بعد على الاخر على بعضنا، فما gap كبير ياسر في تونس. راهو ما فما حتى sponsor قاعد يسبونسوريزي في des structures توانسه، tout en sachant انه عندنا des équipes توانسه. وتشوف les équipes التوانسة نتاعنا راهو معروفين في ال MENA كاملة، و les joueurs نتاعنا كل معروفين في ال MENA. وينهم؟ où sont nos sponsors؟ وينهم les mentalités هذوما؟ راهو كان باش تقعدوا affichage urbain، سامحوني في الكلمة اللي نعرف ديما يستعملوا فيها، affichage urbain و spot télévisé، راهو les jeunes ما عادش يتبعوا تلفزه. صحيح. يا كفار نحن بحذاكم هنا، هذه البودكاست هذا ينجم يكون يتبعوه اكثر من التلفزة. صحيح. راهو ما عادش، راهو انا ما نذكرش روحي ندخل دار نحل تلفزه، حتى كي نحل تلفزه smart TV نعدي directement stream ولا نعدي حاجة على يوتيوب ولا حكاية هكا. هذا نحكي d'un point de vue joueur، mais d'un point de vue انا ك professionnel نخدم في ال secteur هذا. Les mentalités doivent changer. راهو la communication se fait راهو ب des manières اخرين. ما عادش راهو انا نمشي لك في des campagnes classiques، راهو ما عادش les campagnes classiques انسيهم. راهو il faut cueillir les jeunes au berceau. يقول لك les banques كيف كيف ادخلوا فيهم الحكايات هذوما، les assurances. فما des banques عاملين، juste للمعلومه، عاملين équipe، عندهم جمعيات نتاع e-sport، عندهم جوارات. البارح في ال finale تاع ال e-sport. وينكم؟ Tout ce qui est consommation، tout ce qui est ماكله دمق، tout ce qui est حكايات هكا، وينكم؟ راهو كان نسمي des marques انا توا اللي ما فماش منهم في تونس، ماركة نتاع شيبس اللي عندهم شلاغم هذوك عرفتهم نتاع، ما حبيتش نسمي الماركه، هاك سميتها انت، انا حشمت. ما نعرفش بالكش فما distributeur نتاعها، ما نعرفش. Donc على ذاك par exemple الماركة هذيك عندهم un tournoi يتعمل في مصر. Les marques de boissons énergétiques، je vais pas citer de nom، aussi عندهم tournoi نتاعهم يتعمل برا، من غير ما نحكي على الاخرين الكل. Les banques aussi، les اسمهم les cliniques البرا كيف كيف، les universités privées. بدلوا شويه، يزيونا بلا affichage urbain، هنا باش ننجح وهنا باش نعمل وهنا باش نقد نتاع les universités. اجا للصحيح، اجا احكي مع بلغه les jeunes. Les jeunes راهو باش يبدلوها. راهو سامحني مع كل احتراماتي لل gap ما بيناتنا وما بينات les seniors نتاعنا، راهو les seniors نتاعنا c'est bon، ما عادش معناها on est plus comme avant. راهو تبدلت الامور، راهو كل شيء تو التكنولوجيا راهو نحكيو عليها، عصر السرعه. راهو ال consommation حبلنا على جراره، تعرفها الحكاية هذه، لازمك ديما تكونسومي معناها contenu كيما هكا معناها sur internet. Donc c'est ça، investissez في les jeunes، راهو on est votre avenir. راهو نحنا ما غيرنا كان ما كومش باش تنفستيو فينا، راهو نحنا زاده باش نخرجوا من تونس. كان نحنا ماناش نلقاو مورد رزق نتاعنا هنا في تونس، باش قعدني هنا نخرج عاد. و y a eu des opportunités ل les joueurs نتاعنا الكل واشترهم يلعبوا لبرا في des structures في الخليج. Donc OK، كان تحبونا نقعدوا معاكم نكملوا نعيشوا معاكم، ما تحبوش معناها تخليوها البلاد كلها معناها avec moyenne d'âge عالية ياسر. C'est aussi simple que ça. خموا خموا وشوفوا، راهو ال visibilité تجي على الانترنت، تجي بحكاية هذوما، بال gaming، بالحكاية هذوما. راهو هذا ما فما يا خويا. ناخذوا مثال، نسمعوا العباد اللي يتبعوا فينا يركزوا شوية في كلامي. الكلكم في l'entourage تاعكم عندكم عباد يلعب، que ce soit casual player ولا حتى على انترنت كما اسمها فيسبوك وحكاية هكا، تبدا تلعب في حاجات معناها Candy Crush وكل، c'est du gaming، c'est des jeux. هذوكم الكل راهو jeu. ما فما حتى واحد، انا نوعدك العباد اللي يتبعوا فينا كان يشوف يخمم شوية في l'entourage تاعو يلقى 80% من l'entourage تاعو يلعب حتى بالموبيل نتاعو يلعب de façon ولا اخرى. يلعب في jeu تلقاها، سامحوني في الكلمه، هكا يعطيك الصحه، هكا soft محليه، تلقاه يلعب خالتي لم في فلوس، هاو درا شنو، هاو يعمل في فازات، هاو des stages، هذاك كله gaming. راه مش gaming كان ال e-sport، راه كله. الولاد يعطيكم الصحة اللي جيتوا نورتونا الاستوديو برشا برشا، كانت حصة مزيانة برشا حكينا فيها على ال e-sport بصفة عامة، كيفاش وليتوا professionnel، شنو هي الصعوبات، شنو هي programme كم bientôt مع ال coupe du monde. عندكم شي كلمة ختام، حاجة تحبوا تقولوها؟ عندكم free mic، شكون نبدا؟ تسنيش ما تسنيش. لا باش لا والله عندك، والله بديت انت تكمل انت. Bon، كلمة الختام باش ان شاء الله نشوفوا اكثر tournois ات، وان شاء الله ال fédération تزيد يعني تكثر لنا اكثر من les tournois هذوما ومن support tout ce qui est technique et tout، وان شاء الله العباد زاد تنفستي اكثر في ال domaine هذا، خاطر après tout c'est le futur، خاطر sport traditionnel باش يتبدل، نحبوا ولا نكرهوا، نعيشوا في environnement fluctuant، و donc جايين وجايين اللي النهار اللي ال e-sport باش يفوت sport traditionnel. Donc نشجع العباد باش تهتم بال industrie هذه. شك عندك انت. كما قال عدوله، on peut pas stopper l'évolution. الكلمة هذيا واضحه، ما تنجمش توقف عجله قاعدة تدور، باش تكمل تمشي، يا باش تطلع يا باش تقعد اللوطه تتفرج، يا باش تقعد spectateur. L'industrie نتاع ال e-sports ونتاع ال gaming بصفة عامه، search جوجليو الجماعة اللي تبعوا فينا، ادخلوا شوفوا les chiffres. ان شاء الله les mentalités يتبدلوا، ان شاء الله يغزروا les jeunes ويمنوا بهم، surtout يمنوا انه عندنا des jeunes ينجموا يعملوا حاجات طيارة ويخرجوا لل international، كيما على سبيل المثال في التنس نجموا نذكروا الاسم اكيد. جابر ولا اللي الصراحة قاعدة تشرف فينا. Donc كيف كيف، علاش ليه ما نشوفوش ولادنا في les sports برا زاد à l'échelle internationale؟ Merci à toi، كالعادة ce fut un plaisir صاحبي، ديما نعمل جو كي نجيب بحذاك. Merci l'équipe كاملة اللي قاعدة معانا، برافو ليهم هما، ambiance طيارة على الاخر، ميرسي. اما انا متفائل بالخير صاحبي الشق، خاطر ديما توا كيما قلت on peut pas stopper l'évolution. L'évolution في تونس توا كي تقارن انت ال e-sport كيفاش كان نقولوا 5 سنين التالي وتوا، فما فرق كبير ياسر في كل شيء. معناتها les événements اللي قاعدين يصيروا، ال cash prize قاعد يكبر، ال mentalité اللي تحكي عليها قاعدة تتحسن بشوية بشوية توا، que ce soit ب les efforts من عند الجامعة ولا l'émission هذه من عند اريد، واللي هي مجعوله زاد entre autres لتنوير العقول باش العباد تعرف قيمة ال gaming ككل. اكيد معناها هي l'émission هي تحكي على ال gaming كل، ملمه بال gaming كامل، ما احنا اليوم حكينا على ال e-sport. Donc كيف كيف العباد تولي فاهمه اكثر قيمة ال e-sport. Les joueurs professionnels في ال e-sport راهو ما ينقص عليه حتى شيء من joueur professionnel في ال sport traditionnel، واصلا حتى ال gap بدا يظهر في ال nombre d'audience، ويمكن زاد خاطر ال gaming كي باش تلعب game اسهل من انك تعمل sport معناها traditionnel، donc l'accès اسهل. Donc l'accès اسهل يعني audience اكثر، audience اكثر يعني فما اكثر فلوس، والمستشهرين يستحقوا اكثر وين يحطوا اساميهم ولوجواتهم في البلايص. اكثر visibilité. اكثر visibilité يربحوا بيتهم، يعطيك الصحة عادل. Donc هنا نقول كان ابشروا، وبقدرة ربي ماشيين في الثنية الصحيحة في ال gaming في تونس. ان شاء الله. فمك الربي. وهكا نكون وصلنا لاخر حلقتنا اليوم من اريد Easy Show by THD.